Salam alaikum, معكم Fab Lab 3D4, le Fab Lab qui organise la compétition Made in Morocco et qui تشجع الميكا marocain. Donc pour هذا العام يكون un prix ديال 100 000 dirhams pour le gagnant. Après avoir reçu plein de projets, sélectionnez pour vous les 6 meilleurs projets اللي باش تعرفوا عليهم درنا لكم des capsules vidéo اللي غتبريزونتي chaque candidat. بالنسبه للبروجي ديال اليوم هو KA électronique ولا Kilo Alpha électronique. هما deux hommes radio amateurs et en même temps inventeurs. Passionné par la fabrication à 100% marocaine ou la made in Morocco. اليوم جاونا par une invention, là un projet ديال un poste à soudage à l'arc qui élimine les points faibles des postes في le marché marocain actuel. Donc خليكم تشوفوا معايا الفيديو. كيلو الفا الكترونيك يعني قاسم هو هذا وعبد اللطيف اللي معكم هو انجينير الكترونيك قريت في اوكرانيا درت انجينير الكترونيك سيستيم امباركي ومشيت للجابون درت عده اختصاصات من بينها لا سسبونسيون مانيتيك هي التوازن المغناطيسي اشتغلت في تي جي في جابانيز تران سسبونسيون مانيتيك فائق السرعه هاد التران تصنع في هذيك انيفرسيتي انترناسيونال دو تشيكوواكان ساكراكان اللي كتوجد بعيد على طوكيو ب 100 كيلومتر. هي اير دي ماروك الابحاث التنمويه اليابانيه. انا مشيت من هنا من المغرب على اساس الابحاث التنمويه المغربيه اللي درنا كوبيراسيون في الجابون باش نتعاونوا في ميدان التكنولوجي والابحاث. احنا قدمنا في نفس الوقت في اليابان القلب الاصطناعي المغربي اللي انا اللي درتو لا كونسيبسيون اي مونتاج هنا في لوبيتال. شاركنا في هذا الاختراع الكبير للمغرب لنقوم بتنميه البلاد باش نشجعوا بلادنا. اصلا كاين شباب اللي خاصهم تا هما يشجعوا، كاين جميع الميادين اللي فيهم شباب متوفر في الميدان. من 1995 وانا كندير الاختراعات في جميع الميادين من بينها آلة الطبع والنسخ من نوع جديد بدون مواد كيماويه و كولور. هاد الآلة اللي خديت فيها لو غران بري حسن دو اي لو غران بري دو ولايه. معكم الكوكب قاسم اللي تيكمل الاخ مشكل عبد اللطيف. احنا صايبنا هذه الشركه ديال كيلو الفا الكترونيك اللي ما فهمتكم عليها، ما عندهاش بزاف ديال الوقت. حنا السنه الاولى من عندنا ومن بعد الاختراعات اللي دار كلهم السي عبد اللطيف فكرنا باش نديروا شي حاجه اللي ننمي بها الاقتصاد الوطني ونحاولوا نحاربوا هذوك الالات اللي تيدخلوا لنا ما عارفينش المصدر ديالهم. درنا واحد البروجي ديال ان بوست دو سودور اللي هو تيعطي 300 امبير avec une basse tension et une intensité, une très haute intensité, avec une plaque اللي هي تقدر تمشي tout ce qui est domaine médical, tout ce qui est robotique, tout ce qui est automatisation. وواحد التكلفة ناقصة بزاف على داكشي اللي تلقاو في المارشي لوكال. المشاكل اللي كاينين في لي بوست الكترونيك اللي كيتباعوا دابا حاليا في الاسواق اللي كيجيو من دول غير معروفه، فهم الان فيهم مشاكل كثيره، من بينهم كيخدموا بهم اصلا الحريفيه نهار ولا يومين ولا سيمانه كيتحرق. يعني رخيص في الثمن وجوده ناقصه، لان كاين مشاكل كثيره بالنسبه لهاد لي بوست. بالنسبه لي بوست اللي كتلقاهم غاليين شويه كيكونوا صعيب باش تدخلهم بالنسبه لهنايا، وما اصلا ما كيخدموش مزيان، كيكونسوميو بزاف وما كيتصلحوش. من ناحيه اخرى كتكمله الكلام اللي قالوا الاخ عبد اللطيف على هاد لي بوست اللي حنا الشركه ديالنا عطاتو لومبيراج عندنا فيه 300 امبير، كونسوماسيون فيبل، كونسوماسيون الى انتونسيتي طالعه. من الناحيه ديال الناحيه الايكولوجيه حنا عندنا فيه اكثر من 40% ديال لي بيس سو دي بيس دو ريكوبيراسيون اللي تناخذوهم في عوض غير يلوثوا البيئه وبقاو تنستعملوهم وتنعاودوا ريسيكليهم. وبوست اللي كنقدروا نصلحوه عنده اي لونغ ديري دو في بعدا
وفي الريباراسيون ديالتو اسهل ما كاين، اون بو ريباري نابورت. بالنسبه للبوست دو سوداج الكترونيك ديال كا الكترونيك هي شركه متعدده الاختصاصات. هذا البوست هذا اللي كيتميز بلومبيراج ديالو والفولتاج ديالو بايكونوميك. بالنسبه للبوست هو كيتكون من واحد لانفرتر اللي تقدروا نستعملوه في جميع الميادين. بالنسبه للطاقه الشمسيه لانفرتر ديال الطاقه الشمسيه اللي ديجا صنعنا نيت فيه واحد، وممكن تستعملوه حتى في لانفرتر ديال لي ديال الراديولوجي ديال هذا، ممكن يستعمل في جميع الميادين. هذا الانفرتر علاش درناه ممكن نوصلوا به 400 ولا 500 امبير، لان كيستعملوه في صناعه سوداج ديال الالومنيوم لا فونت، لان البوست عادي ما يمكنش يسودي لك الالومنيوم ولا فونت، وهذا البوست ممكن يسودي لان ما عندكش مشكل. اللي ديجا درنا به تجارب في بعض الشركات هنا في المغرب. وحاليا هاد الانفرتر اللي كيتكون من قليل من هاد قطع غيار اللي فيه، وهاد القطع غيار قطع غيار ديال ريكوبيراسيون ديال هادشي هذا من مواد من لي كارت مستعملين، وكنحيدوا من المواد لي كومبوزون وكنصنعوا هاد لي زانفرتر. كجميع الشركات البدائيه اللي يلاه بدات بحال الشركه ديالنا حنا فاتيه كيلو رفع الكترونيك، دانا الوقت اللي مشى بزاف في لا كونسيبسيون ديال هذا الماتيريال، تقريبا واحد 6 شهور ولا 7 شهور. ومن الناحيه الماديه كان شويه تكلفه طالعه سيرتو في الابحاث، ولكن هوروزمون كما قلت لكم قبيله ديك 40% ديال الماتيريال دو ريكوبيراسيون كون بي انسيري في هذا البوست هو اللي طيح لنا التكلفه شويه باش خرجنا دابا البرودوي فينا. J'espère que le projet de اليوم عجبكم. N'hésitez pas à laisser un commentaire باش نعرفوا الرأي ديالكم على البروجي. Et pour l'annonce et le vainqueur Made in Morocco غيكون le 18 mars في le ST Casablanca. Donc restez connectés sur notre chaîne YouTube Made in Morocco et aussi la page Facebook 3D4 pour avoir plus d'informations sur les candidats.